توبت الحمد لله، صار لي 3 سنين والحمد لله رب العالمين. وهي بدنا نفرجي الناس كيف، بدنا نوعي المواطن كيف الزيت نغش. طب قلبك ما كان يوجعك لما كنت تغش؟ والله شوف، هي كان الواحد يطمع في المصاري، شايف؟ وكنا راضيين يعني في المصاري وطمع في المصاري وطمعانين في المصاري، بس الله تاب علينا والحمد لله. هينا إلنا 3 سنين لا شغله ولا عمله، قاعدين الله وكيلك من يوم بنحاسب. من يوم لليوم بنحاسب. الحمد لله عليك. الحمد لله رب العالمين. طيب انت اليوم لازم تفهم الناس شو الناس اللي بتسويه وخطورة الموضوع اللي بتسويه. يا اخوي في ناس بتجيب معاها فلفل، بتحط فلفل عشان يعطي حروره. على ايش بتحلف؟ كيف ورجينا؟ بتجيبوا المولينكس. المولينكس بيحطوه مع زيت القلي. حلو. ماشي؟ بحطوه مع زيت القلي. طبعا في مواد اللي هي الصبغه. حلو. الصبغه طبعا. هاي بحطوها الصبغه مع الزيت، وبديروا زيت زيتون. في ناس ما بتحط زيت زيتون بالاصل من مره نهائي. في ناس ما بتحط زيت زيتون، كله زيت صويا ولا زيت صويا، زيت نخيل عشان يجمد معاه في الثلاجه. وفي زيت طبي زي كيف زيت؟ ايوه، هاي النكهه، هاي صبغات كيماويه مهدرجه مسرطنه. طيب ممكن تورجينا على السريع الشباب كيف؟ خلينا يا اخوان نشوف على السريع هذا موضوع كثير خطير، وكيف الناس بتغش. تخيل بخلطوا هذا مع فلفل عشان يعطيك حروقه ويعطيك العكار. شو اسمه؟ العكر. هذا بعطيك حروره وبعطيك عكر. بصفوه. هي طبعا انا كنت بدي ازود عشان ايش؟ زود عشان يشوفوا. بس خافوا الله شوي. هاي صبغه يا اخوان. هي في طبعا هاي انغلت. هاي صبغه شمع. صبغات الشمع وين بتنباع؟ كل الجهات المختصه الامنيه بدلهم عليهم عشان ما يبيعوا. وسط البلد نعرفهم. ولسه راح اعطيك ديباجات التنك الفاضي اللي طلعوها جديده. هاي التنك الفاضي. حلو. التنك الفاضي هذا له طريقه اخرى. هلا هون ايش بدك تسوي؟ بدنا نحط الصبغه على الزيت عشان يصير هيك. هاي الصبغه الصناعيه اللي هي الشمع يا اخوان. هاي شمع. دير بس دير. هات اعطيني عود. خذ عود. اعطوه يا شباب. صبغه مع زيت. طلع ما شاء الله. هاي زيت زيتون طلعت لك. شو بدك يا اخوان؟ معصرة سريعة يدوية. ما شاء الله. طبعا يا اخوان قسما بالله ريحته لعندي بتعفق عفق. انسى. طبعا لازم تفهم يا اخوان انه خضار الزيت لا يعني انه هو نظيف 100%. عادي. هسه بزيد لك زيت. الزيت الايطالي والاسباني اصفر يا اخوان، زيه زي زيت القلي، ولكن هو اكسترا فيرجن. هو اللون الاصفر او الاخضر بيكون حسب كيف انعصر على البارد او على الحامي. طبعا البارد صحي اكثر اللي هو بيكون اصفر فاتح كثير، والحامي ممكن يطلع معك اخضر، ممكن يكون اكسدته اعلى، نسبة الحموضة فيه اعلى، نسبة الشوائب فيه اعلى. لا يعني الخضار او الصفار يعني الزيت كويس او لا، هو على الفحص بس بزبط. لانه الزيت الصافي اللي هو اكسترا فيرجن اللي بيكون اصفر ممكن تطبخ فيه، لكن اللي فيه حموضة عالية ما ممكن تطبخ فيه. تخيلوا هذا يا اخوان زيت زيتون. طبعا طلع يا اخوان هذا بس بينفع للصوابين والامور هاي. اما هذا الزيت القلي اللي غشوه الشباب. كمل. هذا عشان ذوق حرورته بضربوه بفلفل وبديروا عليه زيت زيتون. وفي ناس ما من مره بتحط هذا اللي بده يكسب. هسه في ناس عشان يكسب الزبون بعطيه زيت زيتون، بحط زيت زيتون لانه ما بفهموا في الزيت. في شعب ما بفهم في الزيت. فبضطر ياخذ منه كل موسم. كل اللي بده يتاجر اللي هذا بيضطر، اللي بده يقسط باخذ وببيع. تمام. بمشوا معه. عشان هيك زيت القلي ارتفع في الاردن. يا عيني عليك. هذا اللي رفع زيت القلي، اللي الغشاشين اللي كل يوم على الصفحات هذول اللي على الفيسبوك ببيعوا كل يوم ما يقارب 1000 تنكه. هاي ب 42 وب 43 وب 45. كله مغشوش. كله لا ترد، كله مغشوش. معقول ما فيش حدا منهم يعني؟ ما احنا بدناش نظلم الناس كلها يعني. مش كل الناس بتحط. يعني اذا بعت 45 ليره مش معقول كلهم بغشوا. مش معقول كل البلد بطل يخافوا الله. زيت العام 45 دينار موجود. زيت العام 45 دينار موجود. تمام. وحاليا في زيت زيتون جديد اللي هو اخر 2020 لسه ما نزلت. 2020 موسم 2020 2021 55 دينار وب 60 وب 65. في ناس ما بترضى تبيع الا ب 75. هذا زيت زيتون اصلا. زيت زيتون اصلا. بس في صفحات كثير منتشره بتبيع الزيت الزيتون هذا. بقول لك بدي الجرائم الالكترونيه تتابعهم. يعني انت لو نيجي نقول لك نجيب يا عمي الناشد فرضا، ليش الناشد؟ لا ما يا عمي الملك خليه يحل المشاكل الكبير. احنا خلينا
على المسؤولين عن الموضوع نجبرهم، ما فيش حدا ناشد. ليش هاي الناشد؟ قضية فساد. هاي قضية فساد. هاي قضية فساد. يا وزارة الزراعة، يا بيئة، يا مكافحة كل المعنيين بالجمعية ملكية، انه احنا يا عمال في عندنا صفحات، والزلمه هذا بقول لك انا كنت ايش كنت انت؟ كنت اكبر غشاش ولي 22 سنه بشتغل أبداً. الزيت الزيتون وغشاش، ولي من 3 سنين زقطوني وانحبست ونزلت على جويده. والله يا عم والله تبت. حلو. وعندي 6 اولاد برقبتي، الله وكيلك تبت. حلو. لا شغله ولا عمله قاعد. هسه لو اجوا عليك الجماعه وقالوا لك يا عمي في وين الصفحات اللي بتشتغل، وين الاماكن اللي بتشتغل؟ كلهم كلهم بدلهم عليهم. ابدا. ما عندي اي مشكله. يعني انت شغلك احسن من دائره حكوميه او دائره ما امنيه. بدي انا كله والله بدي يعني احسن من يعني وحده امنيه، لانك انت قادر تكشف خش في البلد مع بالبلد، وهم البركه ما شاء الله الله يعطيهم العافيه بيشتغلوا بيربحوا في التنكه 25 و20 و30 بيربحوا. وين الجهات المعنيه على الموضوع؟ وين الجهات المعنيه؟ في ناس من الجهات المعنيه ولا زي الامانه مش شاطرين بس على بسطه بندوره، الناس مش لاقي توكل، اما الناس اللي بتغش وبتنصب ما حد داري عنهم ولا دارين عنهم ولا سائلين. هسه طريقه الفحص هان انت على ميه النار، اذا قلب معك احمر طبعا في ناس فحصت وبتفهم انه هذا الحكي معروف. درت ميه نار اللي هي النيتريك اسيد بقلب احمر معك. اذا قلب احمر قلب احمر هذا مغشوش رسمي. مغشوش نعم. واذا ما قلب؟ اذا ما قلب لا هسه انت لما تقول اصلي 100% في هان في طبي لسه. طبي طلعوا جديد. الطبي طالع جديد طلعوا جديد الاشياء. مواد كيماويه مهدرجه مسرطنه، بتسرطن ابنك، بتسرطن اختك، بتسرطن مرتك، بتسرطن ابوك، بتسرطن اخوك. يعني كل واحد يشربها. يعني اي واحد بده ياكل بده يتسرطن منها ويصير معاه مرض ابنك اختك اخوك مرتك. لا حول ولا قوه الا بالله. هاي ما بتكشفها ميه النار. ما تكشف ولا شو بكشفها. حتى لو نزلت انت على دار الغذاء والدواء عشان يفحصوا لك اياها تنجح. طب معهم. طب شو الحل؟ الحل معهم كيف بدنا نكشفها وكيف بدنا هاي الا على الجمعيه العلميه الملكيه. طب شو المواد